كلامنا النهارده عن مشاعر الحب، واحلى حاجه في الدنيا الحب. موضوع مهم جدا وكبير جدا وليه اكتر من جانب، اكيد هنعرفهم اكتر الجوانب دي كلها، وهنتكلم عن الموضوع ده اكتر باستفاضه مع دكتور احمد عماره، استشاري الصحه النفسيه بالطاقه الحيويه. زي حضرتك يا دكتور، والحمد لله على سلامتك. الله يسلمك، يا اهلا بيك. نور يا دكتور. دكتور، لما تيجي تتكلم مع اي حد عن الحب فهو بيقول لك دي الحاجه الوحيده اللي الانسان ما بيتحكمش فيها. هو بيشوف حد وبيقع في الحب. يعني ناس كتير عندها هذا المفهوم ان هو دي حاجه ما بتتحكمش فيها، هي حاجه بتيجي وبتيجي مره واحده او ما تجيش ابدا. فعايزك الاول تشرح لنا يعني كيف يعمل هذا الشعور اللي هو الحب ده. طيب، في الاول عايز اقول حاجه لازم كل الناس ينتبهوا ليها، ان الانسان لازم حياته هتلخبط لو هو عنده مجال معين او معلومه معينه عاوز يعرفها فاخدها من حد غير متخصص. طب فالحب مشاعر، والعلم اللي بيدرس المشاعر هو علم النفس. فلما نسمع عن الحب بقى من الشعراء او من كتاب الكلمات او من الفنانين، انا بحترمهم كلهم، نقول لهم كلام حلو ولكن اي حد بيسمع كلام عن الحب من غير متخصصين هيروح في داهيه على طول. كويس؟ تمام. الحب لا ينشأ الا بقرار عقلي. قرار عقلي وانت المتحكم فيه. لو انت قلت اوكي هيطلع، لو طلع هيبقى صعب التحكم فيه. تمام. يعني هديك مثال بسيط. انا النهارده داخل مكان كده فشفت ياسمين قاعده اموره وجميله يا دكتور، رحت باصص لها، راحت بصالي، انا قلت اوكي دوس. لو قلت اوكي العقل طلعت من جوه دي، يبقى انا بقى عندي الاوبشن طالع جاهز، فهبدا ساعتها مش هقدر امسك نفسي بقى وكل شويه لازق لكم في عز الشباب والكلام ده. لكن لو انا عندي قرار لا، الحب ده مش هيطلع كده. لازم الاول ابقى عارف انا هحب مين، لانه مسؤوليه وانا ممكن اتألم بعد كده. فانا مش هحب الا لما اعرف. فانا طلعت قرار عقلي ان انا ممنوع الحب لغايه ما اعرف، مستحيل هحب طالما انا واخد قرار باني ما احبش الا لما اتعرف وابقى عارف ده مين. عايز بس اقول حاجه هنا مهمه قوي، ان الحب هو اجمل واروع واحلى وامتع مشاعر ربنا سبحانه وتعالى خلقها. وعلماء النفس بيقولوا ان طاقه الحب وطاقه الاستمتاع هي اعلى الطاقات في الوجود. يعني اللي بيحب طاقته بتبقى عاليه جدا. عشان كده لو حد مريض وحب ممكن يخف، لو حد كسلان وعنده الدنيا بايظه وحب ممكن يقوم يكسر الدنيا، لو حد فقد الامل او عنده مشاعر احباط، اول ما يحب يبقى عنده قوه رهيبه يزلزل بيها الجبال. لو كان بينام بال10 15 ساعه، لو حب ينام 4 ساعات يصحى فايق. فالحب طاقته عاليه جدا. ولان ربنا سبحانه وتعالى خلق الحب وعاوزنا كلنا نستمتع بيه، قال لنا انا عاوز احميكم. ففي 3 شروط تعملوهم عشان الحب ما يتقلبش لمشكله ويطلع ناس يسموه الحب عذاب. 1، اتاكد الاول ان هتحبه ده يستاهل حبك، وان انتوا الاثنين تتبادلوا هذه المشاعر علشان تبقوا مستمتعين الى الابد. ادي 1، اتاكد ان هو قد الموضوع ويستاهل. 2، هو يستاهل وقد الموضوع، هو جاهز ومستعد ان هو يدخل علشان تعملوا علاقه وفق الاطار الشرعي، وبدا يتقدم رسمي والاهل بداوا يعرفوا. ادي 2. 3، الاهالي وافقت عشان ما تعملكوش مشكله فتتعذبوا تاني. الاهالي وافقوا، اهله واهلكوا واهلك مثلا البنت والولد، والدنيا بدات تمشي. يلا ال3 شروط دول تم استيفائهم، طلع الحب وهتفضل مستمتع بيه الى الابد ولن ينتهي. لما انا اطلع الحب قبل كده، انا اللي بتألم وانا اللي بيطلع. هل ده ليه دعوه بفكره الطلاق؟ لان هو دايما يقول لك ايه، ان جواز الصالونات الطلاق فيه اقل بكتير من الصحوبيه في الجامعه. يعني يمكن انا عندي وجهه نظر في كلمه جواز صالونات. ما هو خلي بالك، الجواز هيبقى حاجه من الاثنين. لا انا بتكلم بس الشباب فاهمينه. انا فاهم. لا انا عارف هو مصطلح جواز صالونات المفهوم بتاعه المعرفي مفهوم فيه جوانب سلبيه. نيجاتيف، التايتل نيجاتيف. هو انا المكان اللي اتعرفت فيه على الشخص يبقى جواز صالونات. طب انا اتعرفت في الجامعه جواز جامعات، اتعرفت في كافيتيريا جواز كافيتريات، اتعرفنا في الطياره جواز طيارات. ما هي المكان اللي اتعرفنا فيه، المهم نتعرف، مش مهم فين. في صالون، في انتريه اتعرفنا، ممكن يكون في البر زي السعوديين او الخلايجه. يعني مش مهم المكان اللي اتعرفت فيه عليه، مش المكان اللي هيخلي الجواز سعيد. فاللي يقعد يقول جواز صالونات بينجح ومش بينجح، بحس ان هو يعني ما يزعلش مني اقول كلمه وحشه، يعني كلام سطحي قوي. يعني انا المهم انا بتعرف على مين وهو شخصيته ايه. تعرفنا في الطرقه مش مشكله، جواز طرقات مش مشكله،
تمام. النقطه المهمه بقى ان في معلومات نفسيه يمكن قلتها كتير وعايز اقولها عشان نفسي الشباب كلهم وخصوصا فتره المراهقه يعرفوه، ان كل الشباب بيعدي بحالات نفسيه ومشاعر نفسيه هو بيكون فاكر ان هي حب وهي مش حب. ممكن يكون تعلق، ممكن يكون اعجاب، ممكن يكون اشتياق، ممكن يكون شغف او لهفه. طب ودول يا وده دكتور كله مش حب. من انواع الحب، يعني مش دول داخلين تحت الحب إطار يشمل الحاجات دي، ولكن الحاجات دي لوحدها مش هي الحب. تمام. فاللي بيحصل بقى عشان انا بحكي الخطوات اللي بتحصل وانا قلتها كتير وهعيدها تاني. اول ما الشاب، ربنا خلقنا كده، الشاب بينجذب للفتاه، ده طبيعي. تمام. واللي لا ينجذب مريض نفسيا. عشان كده ربنا امرنا نغض البصر. تمام. لو انا النهارده شاب مثلا عنده الاوبشن، اوكي انا عندي سماح عقلي، فهيبص على واحده وهي عندها كمان سماح عقلي، فهتقوم بصله ذات مغزى وهو بص لها بصه ذات مغزى، بيقوم ساعتها بيفرز هرمون الدوبامين، هرمون السعاده. فيفكر نفسه بيحب، يقول لك حب من اول نظره. يا عم ده هرمون، بلاش كلام، ما تضحكش على نفسك. الهرمون ده بيطلع بيخلي الانسان يحس بسعاده وبنشوه كده، ويحس حاجات غريبه بتحصل في الجسم. تمام. لو هو تمادى وهي تمادت، ومثلا اخذوا ارقام بعض مثلا او عملوا اي حاجه تطور العلاقه شويه، بيفرز هرمون تاني اسمه النوريبينفرين. الهرمون ده بقى اللي هو بيخلي القلب يدق وتتلخبط، وجيت اقول لها بجهز كلام اقوله، ما اشوفها ما الاقيش كلام اقوله، كلام اغنيه تامر حسني. تمام. كل مش عارف بجهز كلام اقوله، ما اشوفها كل الكلام بيطير، حاجه زي كده. فده اللي بيخلي الانسان يتلخبط، والطاقه عنده تلخبط جدا، وقلبه يدق ويعرق ويحس ان هو طاير في السحاب. ده برضه هرمون تاني اسمه نوريبينفرين. النقطه الخطيره بقى ان اللي بعد كده لو بداوا يعملوا حاجه عاطفيه قوي، كمسك ايد بحب، ككلام عاطفي بدرجه عاليه، او كانه حتى لو هم بعيد عن بعض وقال لها انا نفسي اخدك في حضني وابوسك مثلا، كلمه بتؤجج العواطف، بيفرز هرمون تاني اسمه اوكسيتوسين. ده اللي بيدمن، ده هرمون ادمان يا جميل. هرمون الادمان ده بقى يقوم طالع في الدم، يخلي دماغك تقفل، انا ما اقدرش اعيش من غير ده. طيب بذكاء بقى اطلع الهرمون ده مع حد لسه ما تعرفتش عليه، مع حد لسه ما تاكدتش انه ينفع يكون زوج، مع حد ما تاكدتش انه جاد وبدا في الرسميات، مع حد ما تاكدتش ان اهله موافقين. هي دي المشكله. اللي بيحصل بقى ان لو طلع هرمون اوكسيتوسين ده والعلاقه لم تتم، الشخص، البنت او الولد اللي طلع في جسمه الهرمون ده بقوه، بيحصل له نفس اعراض انسحاب الهيروين من الدم. القلب بيتقطع والدنيا بايظه، ويحس ان هو ممكن يبقى عايز، مش طايق نفسه، في حاجات من جوه كانه بيموت. تمام. فده تاثير هرمون اوكسيتوسين. فانا بقول للشباب انتبهوا، بلاش تتعمق. انا عاوزك تحب، وربنا عاوزنا نحب ونستمتع جدا، فامشي في الاطر الصحيحه علشان تحب. السيطره تبقى ازاي؟ يعني انا اتحكم في الاوكي اللي انت قلتها في اول الفقره، اللي هو انا ادي الاوكي وما اديش الاوكي، وانا حاطط قرار ان انا ما اديش الاوكي. ازاي اعود نفسي على ده كولد او بنت؟ اول حاجه اعود نفسي عليها ان ابقى عارف ان مفيش حاجه عبيطه اسمها الحب من اول نظره. وانا قاصد اقول حاجه عبيطه اسمها الحب من اول نظره. ممكن بيكون في حاجه اسمها الهبل من اول نظره، الهطل من اول نظره، الاعجاب من اول نظره. انا قاصد اغلس، ما حدش يعملني، بس بنكش يعني. الاعجاب من اول نظره. تمام. الفضول من اول نظره، ده ماشي، ده فضول، ده اعجاب، ده شيء طبيعي بيحصل عادي جدا، بس ده مش حب وما ينفعش ابني عليه علاقه زوجيه. النقطه المهمه بقى ان لازم انا ابقى من جوايا دايما بفكر وبتخيل عشان يتبرمج في عقلي الباطن، لان الحاجات دي كلها بتطلع، العقل الباطن بيتحكم فيها. فانا لازم من بدري ابقى عارف ان انا مستحيل احب كده. اقول لنفسي كل يوم واكررها، واتخيل نفسي قابلت مين انا مسيطر لغايه ما اتاكد انه يستاهل ولا لا. تمام. فانا لما برمج عقلي الباطن ان انا مفيش حاجه اسمها حب من اول نظره، مفيش حاجه اسمها كده، انا لازم اتاكد كويس قوي من شخصيه الشخص وسلوكياته، واحط معايير اختار بيها، واكون زي ما قلنا قبل كده مجهز المواصفات اللي انا ارتضي ان تكون دي في شريك حياتي. تمام. وانا مبرمج نفسي على كده. لو انا عامل كده مستحيل يطلع كل الكلام ده من اول مره. في حته مهمه بقى، نعدي مرحله الحب في البدايه. في مفهوم انا بشوفه دايما وبيعمل مشاكل ما بين الشباب وما بين المتجوزين، ان احنا اساسا واحنا بنتربى ما تربناش على الحب الصح. ازاي؟ هو في حب صح وحب غلط؟ اللي الناس بيعملوه ده مش حب صح. يعني معظم الناس بيعملوه.
معظم الاهالي انا هنا بتكلم عن الحب ما بين الحب العام المطلق، الحب الام للابن، الحب لاصحاب الاصحاب، الحب العاطفي ما بين الازواج والزوجات، الشباب والبنات. يعني احنا متربيين من صغرنا بسبب حاجات كتير. دايما بدخل شمال في الميديا، بلاش الميديا المره دي، بسبب حاجات يعني كتير. بس جزء منها. هو جزء منها كبير بصراحه يعني. طبعا. عارف جزء منها ليه؟ لان الميديا، وما اعرفش مين اللي حط لهم الرساله دي، الميديا فاكرين نفسهم ان احنا لازم نشوف الواقع ونطلعه. هي دي الكارثه. لو الميديا اصبحت مرآة الواقع، يبقى الواقع لو سلبي ايه اللي هيحصل؟ هتبقى الميديا هتبقى سلبيه. ميديا سلبيه، فالسلبيه هيحصل لها ايه؟ هتنتشر. بالظبط. مين اللي قال لهم المفهوم ده؟ انا مش عارف بغض النظر. فاللي بيحصل بقى ان هم بيكونوا متربيين ان ثقافه الحب انها طالما حبيت عادل، انا اتفانى في اني اعمل له كل حاجه مش مهم انا. اضحي بنفسي عشان خاطره، اجي على نفسي عشان خاطره، اعمل حاجات ما ريحش نفسي، مهم انت ترتاح. ودي ثقافه مدمره ليس لها اي علاقه بالحب. تمام؟ لان لازم الحب يكون في اخذ وعطاء، لازم انا وبعدين التاني عشان يحصل توازن. كويس؟ اللي بيحصل بقى ان الانسان اللي هو بيتعامل مع الشخص بحب، اللي هو بمفهوم اللي اتربى عليه، وده خطأ، ان انا اتفانى ان اعمل له واتفانى ان اديله، في يوم من الايام هو لازم يحتاج ياخد. فلما بيبدا يضعف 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 ويتألم، يقوم لما يحصل موقف طبعا بيرفع سقف التوقعات، ان انا متوقع انك كمان تعمل زيي. تمام؟ يقوم لما يحصل موقف يلاقي التاني ما عملوش اللي هو كان متوقعه، بيتصدم ويتحول الحب الى ألم وعذاب نفسي. يقوم بذكائه قايل يبقى الحب هو الغلط. لا هو والحب ملوش علاقه اساسا. ما ينفعش احب بقى. ايوه، وما ينفعش احب، ده الحب عذاب، ده الحب كذا. انت اللي حبيت غلط، وانت اللي مفهومك عن الحب غلط. الحب لازم اول حاجه نعملها ان انا احب نفسي الاول، واشبع نفسي داخليا، وبعدين اعطي الحب للاخر واتفنن اخليه سعيد. طيب لو فجاه الاخر عمل حاجه انا مش متوقعها، لاني مشبع مش هتصدم، مش هتألم، مش هحس ان انا جوايا نار. تمام؟ هتعامل مع الموضوع بصوره طبيعيه وبصوره منطقيه. في حاجه تانية كمان مهمه، ان الحب احنا ما تربيناش من صغرنا على التعبير عنه. الحب مشاعر بتطلع في الجسم زي الغضب بالظبط. لو انت ما عبرتش عنها ونفست عنها بتعمل مرض نفسي. يعني ايه مرض نفسي؟ لو الانسان في اسرته ما تعودش مع الاب والام يطلع حب، مع اخواته يطلع حب، يبقى على طول في نقار وعلى طول في مشاكل، والاب والام على طول اوامر اوامر اوامر، بيبقى طاقه الحب عنده متخزنه. يقوم فجاه يحس بفقدان رهيب للحب، يقوم ما يصدق يلاقيه بره، يقوم واقع في اي حته ويحب بقى. عارف اللي بيحب على نفسه يحب على نفسه. تمام. دكتور معانا تليفون شيماء. شيماء الو. اتفضلي يا شيماء. شيماء معاكي دكتور احمد. ايوه يا دكتور، ازاي حضرتك؟ الحمد لله، يا اهلا بيكي. ازيك يا شيماء؟ شيماء اتفضلي بسؤالك على طول. انا عندي سؤالين، هما اتنين. اتفضلي. هو دلوقتي كلام حضرتك عن الحب لخبطني. انا متجوزه دلوقتي بقالي سنه. تمام. كملي يا وعن شيماء، حب دكتور يعني سامعك. كنت بحب جوزي جدا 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 قبل الجواز، والحمد لله دلوقتي لسه بحبه. بس يعني لما بتخانق معاه وبتحصل بينا وبين بعض مشكله، بحس ان انا مش طايقاه خالص. ممكن اقول له انا بكرهك ومش طايقاك ولا اي حاجه، بس مجرد ما يجي يصالحني او يقول لي حاجه بحس ان انا نسيت كل ده خالص. فانا مش عارفه هو ده حب ده ولا ايه. حاضر، هقول لك. حاضر. السؤال الثاني. السؤال الثاني. السؤال التاني ان انا مثلا لما بقول له انا بحبك او بقرب منه او كده، بحس ان هو بيتقل عليا. اول ما اسيبه كده كتير وما اقولوش اي حاجه، بحس بقى ان هو اللي بيبقى عاوزني ان انا اقول له كده. فمش عارفه هو ايه ده يعني. تمام، شكرا يعني ليكي، شكرا ليكي يا شيماء. معانا تليفون من ريهام. الو. ايوه ريهام، ازيك؟ اتفضلي دكتور معاكي. ممكن اكلم الدكتور على طول، اتفضلي. اتفضلي. دلوقتي انا مخطوبه، تمام، وبيني وبين خطيبي في قصه حب. فانا لما بيكون مثلا عندي مشكله وكده، بيقول لي انا هبقى جنبك وانا جاي لك وانا هكون معاكي وكل حاجه. اقول له طب انت مثلا هتيجي في يوم كذا، يقول لي اتفاجئ ان هو ما يجيش يتحجج لي باي عذر، بتضايق. يقول لي طب خلاص ما تزعليش، طب انا جاي لك. ممكن مثلا توصل لمرتين ثلاثه، بعد كده يجي برضو يقعد جنبي، طب معلش والله كان عندي ظروف، طب مش عارفه كنت مسافر، بصفى تماما. لما هو بقى بيحتاج لي في حاجه على طول ببقى جنبه، لو في اي حاجه ما بقدرش ان انا لا ما اكونش جنبه. طب لا اسالك سؤال. لو هو كان محتاج حاجه وانت في حاجه مهمه بتعمليها، لا بتقومي ده سايبه الحاجه اللي في ايدي على طول. اي شفتي بقى؟ ما هو مش ده اللي عارفة بتكلم فيه، ده حتى الغلط بقى. ناس كتير قالوا لي لا جمادي، لا انشفي، لا مش عارفه أيوة. ايه.
ما انا بص يعني مشكله ان ما فيش كنترول. لما مثلا يكون في مشكله وبناخد فيها قرار تلاقيني جامده وناشفه جدا، لكن على حوار ان انا يكون مثلا عندي مشكله حتى بين اهلي وكده يقول لي انا هجيلك وكده، بس ما بلاقيهوش جنبي، بس حتى التليفونات ما بلاقيهاش حتى كتيره. انا عاوز اقول لك ان هو طالما بس عنده هو ظرف بيحبني جدا حصل. وتحدى ناس كتير قوي على هقول لك بس حاجه، الدكتور هيرد عليكي حالا. طالما هو كان عنده ظرف وعمل توازن ما بين الظرف وما بينك وشاف الاهم ايه وراح عامله عشان يوازن الدنيا، ده معناه ان هو متعقل وحكيم، وده اشاره امان للاسره. لو كان ساب شغله وجه عليكي انا اقلق منه واقول لك خلي بالك اوعي تتجوزيه بصراحه. يعني في حته مهمه بقى، انا عارف ان ده الميديا خلته احساس جميل والناس كلها بتشوف ان لو انا سبت اللي في ايدي وجيت جري يبقى انا كده بحب. ده ممكن يخليني احس بمشاعر قويه، بس ممكن يبوظ الاسره بعد كده. لان لازم ابقى فاهم ان انا لازم زي ما بدي باخد، ودي حته مهمه ارجو الناس ينتبهوا ليها. لان معظم لو بصيتوا كده هتلاقوا معظم اللي بيتخطبوا بيكونوا بيحبوا بعض الحب ده، يقوم الطريقه دي في التعامل مع الحب تخلي الجواز ينهار والدنيا تبوظ. عدم فهم طريقه الحب الصح. تمام. المفروض ان انا عايز برضه افرق من حته ثانيه مهمه ومهمه جدا كمان. الانسان، هعيدها عشان دي حته خطيره، او هقولها ببطء عشان دي حته خطيره. الانسان اللي يشوف نفسه لا يمكن يقدر يعيش من غير فلان، انت كده مش بتحب، انت كده متعلق، ودي مصيبه مش حب. دي بدايه المرض النفسي وبدايه السكاكين. هتلاقي كل يوم بيحصل لك سكاكين بتألمك نفسيا علشان انت متعلق، انت مش بتحب. متعلق تمام. بشخص. متعلق يعني ايه بقى؟ انا معلق راحتي وسعادتي على فلان عشان الشخص ده. انا عايز اقول بقى دي حته خطيره، دي عباده مش حب. المفروض ان احنا نبقى كده مع ربنا. تمام. انا بقى اعلق سعادتي واعلق راحتي على فلان، اعرف ان فلان ده هيبقى مصدر تعاستك طول حياتك لو انت ماشي بالمنظر ده. والطاقه ساعتها كده، طاقه التعلق دي بتخلي الشيء اللي انت متعلق بيه ينفر يبعد عنك، بتجري وهو بيبعد، بتجري وهو بيبعد. فانتبهوا للحته دي. طيب ده مش حب. شيماء يا دكتور، هي سنه متجوزه وكل ما تقرب اتلخبطت، وكل ما بتقرب من جوزها هو بيبعد والعكس. بصي يا شيماء هقول لك حاجه، هو اكيد من خلال كلامك كده انا استشفيت، طبعا ليس لي الحق اني اقول نيتك، بس انا استشفيت فقد اكون مخطئ او مصيب، يعني ان انت عندك قناعه ان الراجل لما تعامليه كويس بيتقل كويس، فانت بتلاقي نفسك اول ما تعامليه كويس بيتقل. بصي بقى، ربنا قال في القرآن ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وهم قالوا لنا ادفع بالتي هي أحسن، هيشوفك بتدفع بالتي هي أحسن هيركبك وتيجي فوق دماغك. فاحنا صدقنا الكلام ده ونسينا كلام ربنا. فلأن احنا صدقنا كلام غير ربنا قاله هيحصل لنا. وربنا قال أنا عند ظن عبدي بي. انسي بقى الكلام اللي اتقال من الناس، واعرفي ان طالما جوزك مش بيتعامل معاكي بالطريقه اللي انت عاوزاها يبقى انت عامله حاجه غلط. تمام. اول حاجه لازم تعمليها او تعرفيها ان زي ما قلنا مفهوم التعلق ده لازم الغيه. تاني حاجه، كل زوج وكل زوجه يحاول الاول يخلي نفسه مبسوط ومرتاح ويحب نفسه علشان يبقى بيدي الحب للشخص الاخر براحه واستمتاع مش باحتياج. الاحتياج بينفر الطرف الاخر ويحسسك انك مكلبشه، فيبقى عايز يبعد عنك. في حاجه تانية هي كانت قالتها، اللي هي كانت بتضايق جدا لما يروح يصالحها بكلمتين، فهي الطاقه دي كلها او الغضب ده كله بيروح، فحاسه ان هي يعني ايه مش ناقصه. اولا هقول لك حاجه مهمه قوي. طبعا من الغلط ان انا لما انت قلتي كلام معلومه مهمه قوي، لما تنرفز نقول له بكرهك ومش عارف ايه، ده كلام مش صح، ما ينفعش تقوليه. وده نتيجه التعلق. اللي بيحب مستحيل يعرف يكره. ان شاء الله لو مسكك كده ضربك وعمل فيك اللي انت تعمليه هتلاقي نفسك من جوه بتحبيه ومش عارفه تعملي حاجه. ده الحب الحقيقي. تمام. وعلميا، وخدوا مني الكلمه دي، الحب بجد لا ينشأ غير بعد 6 شهور من تعامل نفسي سليم وفق اسس النفسيه الصحيحه بعد الجواز. ده الحب بجد. كل اللي قبل كده مقدمات للحب. تمام. طالما انت انسانه نظيفه من جوه يا شيماء، معناها كده انك اول ما بيجي يصالحك بتصفي خالص. ده دليل نقاء ودليل نطف ليكي من جوه، ان قلبك نظيف، ما فيش جواكي كبر ولا غرور ولا الكلام ده. طبعا اللي بيعمل كده في مجتمعنا اللي احنا فيه الحلو ده بيسموه عبيط او بيسموه اهبل
او برياله يضحك عليك بكلمتين، ده كلام سلبي اوعي تصدقيه. انت بتعملي حاجه كويسه جدا، وانت كده دفعتي بالتي هي احسن، ربنا هيبارك لك، وممكن تكون سبب انك سمعتي الحلقه تستفيدي منها معلومات تخلي حياتكم احسن. معانا تليفون من مدام منى. مدام منى اتفضلي، دكتور احمد مع حضرتك. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. والله اذا سمحت اريد تليفون مال الدكتور. انا والله شفته من سنه على التلفزيون برمضان، واريد موبايله اذا سمحت وديني موبايله. حاضر خلاص حضرتك خليه في والله الكنترول يا فندم، هيقولوا لك طرق التواصل مع الدكتور، ولو عندك حضرتك سؤال اتفضلي. والله يعني شو اريد موبايله بس. طيب خلاص ويجي على مصر. انا من ابو ظبي ان شاء الله. ان شاء الله. تليفون تاني من مدام جيهان. مدام جيهان اتفضلي. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. معذرة كنت عايزه اعمل مداخله مع الدكتور. طبعا هو معاكي، اتفضلي يا طول. اهلا وسهلا يا دكتور. معلش انا متزوجه بقالي سنه تقريبا. مشكلتي قالت حضرتك تقدر تساعدني فيها، لان مشكله كبيره جدا كانت وصلت لحد ممكن الطلاق او الانفصال. ان شاء الله اتفضلي. مشكلتي مع اهل زوجي. هم بيتدخلوا في حياتي بشكل مبالغ فيه جدا، خاصه اخته. زوجي انسان طيب جدا جدا فوق الخيال، وكويس جدا معايا، واسلوبنا كويس جدا مع بعض. بس المشكله ان هو مستمع جيد جدا لاراء اخته. يعني مفيش حاجه بتحصل في بيتنا الا لازم هي اللي تدي القرار فيها وازاي نتصرف. طيب ممكن اسالك سؤال؟ اتفضل حضرتك. سريعا كده، حسب ما انا استشفيت اخته بتمدحه وانت بتنتقديه. لا بالعكس. بالعكس؟ لا بالعكس خالص. هي اللي مضايقني انا ان هي بحس ان هي بتتكلم معاه بشديه، وده انا برفضه في زوجي. ان انا مش حابه ان انا ابقى شايفه زوجي في الوضع ده. حته مهمه قوي عايز الفت انتباهك لحته. انت بتنتقديه، يعني ليه عملت كده؟ بتسمع كلامها كتير، لما اقول لك طب انت ليه بتسمعها وانا لا؟ ده اللي اقصده، التانيب والانتقاد. لا ابدا خالص. ما بتعمليش كده خالص؟ لا ابدا. انا لان دي الطريقه اللي بتخلي الشخص يبقى نافر من الانسان ده. يعني اي انثى بتعمل مع جوزها كده، هي كده بتاخد باسباب انه ما يسمعش كلامها خالص. طب كملي. لا انا كل اللي بقوله ان انا مش، وحتى ده ما قلتوش الا بعد ما المشكله حصلت وسبت البيت. تمام. ان انا مش عايزه حد يكلم زوجي بالطريقه دي. انا مش حابه حد ان انا اسمع، حتى لو اختك، حتى لو انا، حتى لو حد من عيلتي تمام بيكلمك بالطريقه دي. فكل ان نخلي فيه الاربع جدران بتوعنا مقفولين علينا. طيب هو بصي، هي حاضر انا هقول لك سريعا، بس دي طبعا مشكله خاصه شويه لان ليها تبعات كتير، لازم اعرف هي بتفكر ازاي، بتتعامل ازاي، وهو كمان بيفكر ازاي عشان اقول لك المدخل السليم بتاعها. ولكن في حته مهمه لازم تركزي فيها. انا هقول معلومه عامه لكن دي موضوع خاص كده احنا بنتكلم فيه بالتفصيل في كورسات السعاده الزوجيه او التعامل مع الناس. ربنا قال لنا في القران: يا ايها الذين امنوا عليكم انفسكم لا يضركم من ضل اذا اهتديتم. يعني ايه؟ مفيش حد ضل او بيعمل حاجه غلط هيضرك لو انت اهتديت. يعني لو انت اهتديت، لو ركزت في نفسك وفي جوزك ومالكيش دعوه باللي هي بتعمله معاه، مش هو راضي، انت مالك؟ هي اخته وهم واخدين على طريقه معينه في الكلام، وهو بينه وبينها هيتعامل. تدخلك هيفاقم الموضوع وممكن يخلي الموضوع يكبر اكتر. فدي يعني حاولي دايما تركزي ازاي انت وجوزك تتعاملوا بطريقه صح. هقول لك كمان حاجه مهمه قوي. النهارده حصل تدخل من اخته في البيت وهو سمع الكلام، تمام؟ من غير انتقاد خالص، قولي انت رايك كويس وانا شايفه ان انت الموضوع ده ممكن يؤدي لنتيجه ايجابيه، ولكن ايه رايك لو عملنا كذا؟ مش ممكن تبقى احسن؟ مره في مره هتلاقيه سمع كلامك. لو سمع كلامك ابداي امدحي في رايه وامدحي في اللي هو عمله واشكري القرار بتاعه، هتلاقي ربنا بدا يزود ده. انا بس بدي نوعات سريعه لكن الموضوع كبير محتاج قعدات أكيد. وبس عايز اقول نصيحه يعني دايما بقولها دايما: بالله عليكم في حاجات كتير اسمها دورات سعاده زوجيه في كل حته في الدنيا وفي كل المحافظات وفي كل دوله. الموضوع ده ما ينفعش يتحل في حلقه على الهوا يا جماعه، تبقى فتره طويله كده 10 ساعات 20 ساعه يفهموا ازاي يتعاملوا مع بعض عشان في سعاده، كل المشاكل تتحل طبعا. دي ما ينفعش على الهوا خالص يعني. تمام. طيب معانا عبير. اتفضلي يا عبير. الو اتفضلي يا عبير، دكتور معاكي. حضرتك ممكن اكلم الدكتور؟ اتفضلي معاكي. اتفضلي يا عبير. لو سمحت، انا متقدم لي عريسين وكده، بس هو واحد يعني الله اكبر معاه فلوس وكده، وواحد تاني انا مرتاحه له نفسيا، بس هو يعني ناس على قدهم يعني ماليا مش قوي. تمام. بس مش عارفه والله اني فيهم يعني، بس انا
مش عارفه انا طيب. او مش عارفه. بصي يا عبير، خايفه يكون اختياري غلط. هقول لك نصيحه مهمه قوي. شكرا لك يا عبير. احسن حاجه تختاريها، ودي حته مهمه في الحياه الزوجيه، الزوجه بتعيش مع الراجل والراجل بيعيش مع الزوجه، فالمهم يكون اخلاقه ورقيه في التعامل هو الحكم بتاعك او المعيار بتاعك. في حاجه تانية مهمه بقى، البني ادم هو اللي بيعمل الفلوس مش الفلوس اللي بتعمله. تمام؟ فاذا انت، وبعدين خلي بالك دي حته خطيره، لو انت اتاكدتي ان هو انسان التاني اللي انت مرتاحه له ان هو اخلاقه كويسه جدا وطموح، توكلي على الله، لان الطموح ده مع الاخلاق الايجابيه هيطوركم، فهيبقى موضوع الماده دي اخر حاجه تفكروا فيها. لكن لو جوزتي حد معاه فلوس وعنده مشكله في الاخلاق، هتندمي على اليوم اللي اتجوزتي فيه حد معاه فلوس، لانه ممكن يعاملك كانك قطعه اساس عنده، والحياه الزوجيه اصلا اللي هي الهدف الرئيسي مش هيحصل غير لو هو كويس، يعني غير لو الا لو كويس طبعا. لو هو اخلاقه كويسه. بس برضه حته مهمه كمان، انت لازم تشوفي انت مرتاحه له ليه، لان في بعض الناس للاسف، ودي حته مهمه قوي، ان الانسان بيرتاح نفسيا مش عشان الكيمياء والكلام اللي بيقولوه ده، الانسان بيرتاح نفسيا للبناء المعرفي اللي عنده. عارفين اللي بيسموه فتى الاحلام؟ الانسان بيكون اوتوماتيك من صغره حاطط مواصفات في دماغه في الغالب شكليه لشريك حياته. يقوم لما يلاقي حد يتماشى مع هذه المواصفات، يقوم الكميتين تتظبط على بعض. تمام؟ فممكن تكوني سبب ارتياحك هو شكل، لكن هو من جوه في لخبطه. وفي حته كمان مهمه لازم تنتبهوا ليها برضو، ان لو انا بكره صفات معينه، يعني لو انا بكره البخل، كميه جسمي هتتظبط مع حد بخيل. انتبهي، في احيانا لو انسان بيكره مثلا الخيانه، بيكره الراجل البصباص مثلا، انت بتكرهي كده، كميه جسمك اتظبطت دلوقتي مع كميه حد بصباص، لما تشوفيه هترتاحي. فشوفوا، عشان كده بقول لكم دايما، واحنا عملنا في الحلقه بتاعت اختيار شريك الحياه، انك لازم تشيل كل اللي انت خايف منه وتركز على الصفات الايجابيه بس، هي اللي ترشحي نفسك بيها عشان الاتراكشن يحصل ايجابي مش سلبي. دكتور احمد، المشاعر اللي جوانا ما بتنتهيش. النهارده اتكلمنا عن مشاعر الحب، المره الجايه هنتكلم عن مشاعر الكره، اعوذ بالله ربنا يبعدها عننا. دكتور احمد عماره، استشاري صحه نفسيه بالطاقه الحيويه، بجد استمتعنا معاك النهارده وميرسي لحضرتك جدا. شكرا ليك يا دكتور. شباب هنطلع فاصل، وبعد الفاصل مشروع رياده، استنونا.